يعني مهندس؟ انه مهندس صوت بابا، مش مهندس. okay بس يعني مهندس. ايه مهندس صوت. انه انا شو بدي اقول قدام العالم؟ ابني مهندس؟ ولك ايه قل له صوت بعد شي دقيقتين. دخلك عمو، شو بيعمل مهندس الصوت؟ يعني بيظبط الصوت بالحفلات، بس مهندس. تفكيرك صار غير محل ونحن معك. بيروت بير بيرة تفكيرها جديد، صار وقتها. وأنا ابني مهندس كاميرا.